وصفتي لليوم رح تكون من الوصفات جدا مميزة وبنفس الوقت مرغوبة عنا بكل بيت. اليوم رح أعمل معكم أطيب وأشهى صينية كريب مع الدجاج والخضار والبشاميل. وصفة جدا شهية، تابعوها من أطيب الوصفات خطوة بخطوة وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح أحضر معكم للكريب، رح نحتاج 4 حبات من البيض، نص معلقة صغيرة من الملح، معلقة كبيرة من الخل الأبيض، ورح نحتاج كمان هون كاستين ونص من الحليب السائل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي. ورح نحتاج كمان بالوصفة أقل من نص كاسة من الزيت النباتي. هلا هون بخلطهم كثير منيح مع بعض. طبعا عندي البيض لازم يكون كمان بدرجة حرارة المطبخ. هلا هون رح انزل الطحين. طبعا رح نحتاج بالوصفة كاستين من الطحين، انا هون استخدمت طحين البيت. باستخدام المشبك بخفقهم كثير منيح مع بعض. طبعا عنا خليط الكريب لازم يكون خليط جدا ناعم، فعشان هيك رح استخدم الهراسة. في حال مش متوفر عندكم الهراسة ممكن تعملوا هاي الوصفة على خلاط الكوكتيل، وإذا مش متوفر عندكم ممكن ضلكم تخفقوا فيها حتى تتأكدوا عندكم إنه الطحين ذاب تماما. هيك عندي القوام ممتاز. بترك الخليط يرتاح عندي تقريبا مدة ربع ساعة وبعديها بشتغل فيه. هون رح أحط كمية بسيطة من الزيت النباتي ورح أبلش أصب في الخليط. طبعا انتو عم بتصبوا لازم تحركوا القلاية، والغاز عنا هون لازم يكون على الواطي، بس القلاية لازم تكون معنا ساخنة. أول ما أشوف عندي هون الأطراف بلشت تفك على طول بقلبها حتى تأخذ تحميرة من الجهة الثانية. طبعا هاي الخطوة ضرورية، لازم تتأكدوا إن الأطراف فكت معكم بعديها بتقلبوها. طبعا هون القطع أنا رتبتهم فوق بعض، لفيتهم بقطعة قماش، ولما خلصت صب بلشت أثنيهم بهاي الطريقة، ورجعت هون لفيتهم بقطعة قماش حتى يظلوا معي طرايا. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للكمية، أكيد إذا حبيتوا إنكم تعملوا نص المقدار برجع لكم، بس أنا هون بحب إنها تظل معي كم حبة على جنب. الكريب عندي هيك جاهز. هلا هون رح أبلش أحضر للحشوة. بالنسبة للحشوة رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، حبة كبيرة من البصل فرمته ناعم بقلبهم. رح أنزل هون البهارات، رح أستخدم زعتر الأوريجانو، رح نحتاج ملح وفلفل أسود. وبعديها هون رح أنزل صدور الدجاج. كمية صدور الدجاج اللي استخدمته هون صدرين قطعته مكعبات صغيرة. بنقلب الدجاج وبترك الدجاج عندي هون حتى يستوي. وأول ما أشوف عندي هون الدجاج استوى رح أنزل الخضار. الخضار رح استخدمها اليوم بالوصفة هي الفلفل الرومي الملون، حبة من كل نوع. طبعا قطعتهم شرائح طويلة، وحاولوا انها تكون معكم شرائح شوي صغيرة. بقلبهم ورح انزل هون البهارات. البهارات اللي رح استخدمها طبعا هون رح اعدل الملح، الفلفل الاسود، رح انزل هون معلقة صغيرة من قشور البصل والثوم، مش متوفرة استخدموا بودرة البصل والثوم. نزلت هون نص معلقة صغيرة من الزنجبيل البودرة ومعلقة كبيرة من البابريكا. البابريكا اللي استخدمتها هون هي البابريكا الخشنة. بقلبهم بتركهم تقريبا مدة دقيقتين. بعديها هون رح أطفيهم بمعلقة كبيرة من صلصة الباربيكيو المدخنة. ما تتخيلوا نكهتها، صراحة الحشوة طعمها جدا شهي. هيك عندي الحشوة صارت جاهزة. هلا هون رح أحضر لصلصة البشاميل. رح نحتاج 40 جرام من الزبدة، ورح نحتاج كمان هون 4 ملاعق كبار من الطحين. هون بقلبهم حتى يشرب عندي الطحين كل كمية الزبدة. بتركهم تقريبا مدة دقيقة حتى تطلع عندي نكهة الطحين. بنزل الحليب السائل. الكمية رح نحتاجها هون لتر من الحليب السائل. في البداية بنزله شوي شوي حتى يصير عندي القوام كريمي، وبعديه هون بنزل بقية الحليب. طبعا الحليب عنا هون الأفضل إنه يكون معنا بارد. إذا حبيتوا تحطوا نص كاس من الكريم السائلة برجع لكم، وممكن كمان تحطوا معلقتين كبار من الجبنة. رح أنزل هون قشور البصل والثوم، الفلفل الأسود، ورشة صغيرة من جوزة الطيب، بالإضافة إلى معلقة كبيرة من توابل مرق الدجاج. بقلبهم حتى يثقل عندي الخليط. رح أورجيكم القوام النهائي للخليط. هيك عندي القوام جدا ممتاز. بالنسبة للوصفة هاي رح نستخدم صينية البايركس الحجم الوسط، وممكن كمان تستخدموا الكبير. بحط هون معلقتين كبار من البشاميل، وبعدين هون ببلش أشكل فيهم. طبعا هون بنحط كمية بسيطة من البشاميل، وبنحط كمية منيحة من حشوة الدجاج. وآخر إشي هون رح أستخدم كمان جبنة الموزاريلا حتى تمسك معي الحشوة. بلم الأطراف بهاي الطريقة، وبعديها بلفها
كثير منيح. طبعا هون ما تكثروا بالبشاميل جوا الكريب حتى إنه ما يفتح معكم. هيك عندي تمام. طبعا هون أنا اشتغلت كل الكمية ورتبتهم بالصينية. بالنسبة للكمية عملت عندي كمان صينية صغيرة على جنب. هلا هون طبعا رح أنزل البشاميل قبل ما أنزله فوق الكريب خفقته كثير منيح حتى يكون معي ناعم، وكونوا كريمين هون بالبشاميل حتى يكون معكم الكريب طري. حطيت هون على الوجه جبنة الموزاريلا ورشة من البابريكا بتعطيها لون تحميرة حلو. دخلت الصينية الفرن على درجة حرارة 200 من تحت حتى ذابت مع الجبنة، بعديها شغلت الشواية من فوق. هيك عندي طبعا أول ما طلعتها ما شاء الله ريحتها ونكهتها. هون على طول قدمتها. زي ما حكيت لكم كونوا كريمين بالبشاميل حتى تكون عنا الصلصة منيحة ويطلع معانا الكريب طري. هاي الوصفة من الوصفات اللي لازم تجربوها، طبعا كثير طيبة وكثير شهية، بتمنى إنها تعجبكم. وهاي وصفتنا لليوم. إذا حبيتوها وعجبتكم ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.